معلم ايش بيك ضايج ومكتئب؟ تعبان. يعني انت تشتغل؟ مو هذا قصدي، انا تعبان من قلبي لك للحب. شو تحب؟ انا احب بنية. شغلة بسيطة وداعتك ما لها داعي. روح اخطبها من اهلها واخذها. ايش بيك يا حظي؟ شو وقت الله يخلصها من الحب منشي يحبها ويضحك علينا ويفضحها. ولك ميمات البنية ما تحبني. سهلة وداعتك، بس سوي لها سحر وشوف شلون تركض لك ركض. نحمد الله ونشكره. ليش؟ هيك على حظ المصخم. هي هم تغار عليك؟ ولك غير قلت لك ما تحبني. حكها حكها تخاف من اهلها غير. علي والله بيراجع ارجع على امه فوق ابوه الخايس.